احتفاء خاص وتوشيح ملكي وحماس قل نظيره. صور هنا للأمير والملك وهناك للشيخة والملكة. اتفاقيات توقع وأوسمة تتهاطل، فلأجل عين الغاز تكرم مروج من عيون الاتفاقات والشراكات. وإن غص قلب الجزائر من إمارة قطر الخليجية العربية أو من الجارة إسبانيا التي لطالما اعتمدت على الغاز الجزائري، فالقصة لم تبدأ بزيارة أمير قطر تميم بن حمد آل ثاني مصطحبا زوجته جواهر بنت سحيم لتسجل أول ظهور خارجي لها، بل قبل هذا بقليل عندما تأزمت العلاقة بين الجزائر وإسبانيا على خلفية الموقف الإسباني من قضية الصحراء المغربية، إضافة لإعادة إسبانيا لضخ غاز الجزائر للمغرب رغم خلاف الجارين العربيين وقطع الجزائر لإمداد الغاز إلى الرباط، ما حدا بالجزائر الغاضبة من مدريد والمغرب معا للتلميح ضمنيا بتقليص صادراتها من الغاز لإسبانيا. ولأنه في مثل هذه الظروف عادة ما يجب انتظار ظهور قطر، وصل تميم إلى مدريد في أول زيارة له إلى إسبانيا لتدخل قطر على خط الأزمة وتقدم غازها بديلا عن غاز الجزائر لمدريد. كما أن الدوحة لم تكتفي بتقديم ما يضعف موقف غاز الجزائر، بل عرضت خدماتها للمشاركة بتمويل إنشاء أنبوب غاز نيجيري لتزويد دول غرب إفريقيا وجنوب أوروبا بالغاز عبر المغرب في توقيت عالمي مرتبك على خلفية حرب روسيا على أوكرانيا، ما سيزيد بكل تأكيد من حنق موسكو على الدوحة ويثير غضبا كبيرا بالجزائر. قطر والغاز العكر. في الوقت الذي يبحث فيه الاتحاد الأوروبي عن مصادر بديلة لإمدادات الغاز في محاولة لتوقف الاعتماد على الغاز الروسي كعقوبة لموسكو جراء غزوها لكييف، ما زالت قطر تقدم نفسها لأوروبا شريكا مرغوبا فيه، مستغلة السياق الدولي فيما يخص الطاقة، ما جعل تقارير روسية تتحدث عن محاولة قطر الاصطياد في ماء الغاز العكر. ونظرا لأن قطر لديها ثالث أكبر احتياطي للغاز الطبيعي في العالم، كما تعد الإمارة الخليجية حاليا خامس أكبر مورد للغاز الطبيعي لإسبانيا، عادت لتجد ضالتها في أزمة إسبانيا والجزائر لتعرض بضاعتها من الغاز وتحرم الجزائر من ورقة ضغط الطاقة التي تلوح بها للضغط على أوروبا، إذ أنه على الرغم من التطمينات الجزائرية بعدم التخلي عن إمداد إسبانيا بالغاز مهما كانت الظروف، إلا أن أوروبا باتت تستشعر موقف الجزائر الميال إلى روسيا، كما تعلم تمام العلم أن إعادة ضخ إسبانيا غاز الجزائر للمغرب يقدم للجزائر سببا كبيرا لتخفيض إمدادات الغاز لإسبانيا، حتى أن وسائل إعلام إسبانية تحدثت عن أن بيانات المراقبة اليومية لنظام الغاز أظهرت انخفاض الواردات عبر خط أنابيب الغاز بنحو 25% خلال أسبوع. ورغم أن مدريد اختارت الولايات المتحدة كأول وجهة لها لتعويض الغاز، ما سجل ارتفاعا كبيرا في واردات إسبانيا من أمريكا، إلا أن زيارة تميم إلى إسبانيا ضمن جولة أوروبية جاءت في محاولة لطمأنة القارة العجوز أن غاز قطر كفيل بنزع أوراق قوة الطاقة من الشقيقة الجزائر وإضعافها بيد روسيا، خاصة وأن زيارة تميم وهي الأولى التي يجريها منذ توليه السلطة عام 2013 شهدت توقيع 12 اتفاقا بين البلدين في مجالات الاقتصاد والتجارة والتعليم والعلوم. ورغم تكتم قطر وإسبانيا على تفاصيل اتفاقيات الطاقة، إلا أن البلدين أعلنا عن زيادة حجم استثمارات قطر في إسبانيا بقدر 5 مليارات دولار لتتضاعف 3 مرات دفعة واحدة، ما حدا بخبراء اقتصاديين وصف قفزة استثمارات قطر في إسبانيا كأولى عطايا تميم لأوروبا، وتأكيدا على ركوبه سفينة الغرب ضد روسيا وقبوله بإغضاب الجزائر ونزع ورقة الغاز من يدها لأجل عيون إسبانيا. كما أن الاتفاقيات الأخرى التي ستتضح ملامحها مع نهاية جولة أمير قطر على دول أوروبا وحضور منتدى دافوس الاقتصادي ستضع نقاط الغاز على حروف أوروبا المضطربة التي ستبقى تدفع لتحرك قطري أوسع يوفر كميات إضافية لأوروبا ضمن استراتيجية التخلص التدريجي من الاعتماد على الغاز الروسي.
عبر استغلال محطات الغاز الطبيعي المسال الاحتياطية وقدرتها التخزينية كي تصبح إسبانيا مركزاً للطاقة لدول الاتحاد الأوروبي. إلا أن المشروع يتطلب المزيد من الواردات من قطر التي تصدر حالياً 77 مليون طن من الغاز الطبيعي المسال سنوياً، لكنها تعهدت بزيادتها إلى 126 مليون طن، ما يشي بأن قطر اختارت جانبها في الصراع الدولي بشكل نهائي بانتظار ردة فعل الجزائر الغاضبة والدب الروسي الحانق، إذ أنه رغم محاولات الدوحة لعب دور إقليمي، يقول محللون إن هذا لا يتناسب مع حجم قطر الجيوسياسي رغم ثروتها الهائلة، حيث تمتلك ثالث أكبر احتياطي من الغاز في العالم. فهل يصل غضب روسيا من قطر منتهاه؟ في ظل تكهنات أن ضربة اقتصادية أو سياسية ربما تحضرها موسكو للدوحة قريباً. وكيف سيكون برأيك رد الجزائر على قطر التي أعطت بغازها ورقة إلى إسبانيا لإضعافها؟